السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه حسبي الرب من المربوبين. حسبي الخالق من المخلوقين. حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي. حسبي من لم يزل حسبي. حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه سبحان الله. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله سبحان الفرد الصمد. سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد تفره بلا صاحبة ولا ولد ذو الجلال والإكرام. وأتوب إليه أستغفر الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وظلم وسرفي على القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرم وسرفي على نفسي. وأتوب إليه ذو الجلال والإكرام. وأتوب إليه. توكلت على الحي. توكلت على الحي الذي لا يموت. والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الله وكبره تكبيرا. ذو الجلال والإكرام. وأتوب إليه هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. ذو الجلال والإكرام. وأتوب إليه الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميانا. الحمد لله الذي جعلني من أمتي صلى الله عليه وسلم. ذو الجلال والإكرام. وأتوب إليه. الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي
ولم يجعله في أيدي الناس. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا، اللهم اجعلني فرجا ومخرجا، وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، بحق محمد. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك عمن سواك. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم.